جاك يا حبيبي. لحظة امسك ايوه جاك. سعود بعد لما يكون بهالحجم يعني طل جاك لما يكون هذا الحجم هذا جاك. طبعا لحظة شوي اغزل. لحظة شوي حمام زين ضيعت الوقت. نام العاب هسه العبك فيها. ماشي بس لحظة بعد سعود شوي. هذا النوم الجواب ما بيقدر ياكل، بيقدر يشرب بس مش اي شرب، بيقدر يشرب بس حليب، اي حليب سواء رضاعة او حليب عادي من الابقار عندكم جاهزة. هاي امهم ماشي. ثاني اشي اللي بيشربوه هم حليب ومي. نعم بيشربوا المي لما يكبروا يعني شوي يعني هم هالقد مثلا طولهم من هون لهون لما يصيروا هالقد يعني من هنا لحد هنا لما بيصيروا قادرين على أكل الخبز. تعبوه مية يعني ترش عليه شوية مي أو حليب طعمه خبز مش ناشف ما بقدروا يقرمشوا. انسى لمسها برجله. سلام لايك واشتراك. ايش لتربية الكلاب الكبار. الأمهات يعني الأهالي. هيا ما تدخل كيف تربي كلاب شرسة. يا جماعة هاي كلاب كيف تربي كلاب شرسة. طبعا هذا لحظة استنوها في جزء. يا جماعة هاي الكلاب الشرسة. طلعوا هاي الكلاب. طبعا والله الدنيا شمس وشمس عزز الشمس طلعوا. لا بس فهم قد ما هي الدنيا شمس. طبعا طلعوا. هاي الكلاب شرسة على مش على أصدقاء ولا على زيت حتى. كمان طعمنا ما كانت بهالحجم من اي حدا وتعرف اما احنا ربيناها كبار. يلا باي لانه قابل نخلص الفيديو على الصغير. طلوا انا جنبها بس تهجم ما هجمت علي قربنا اولادها ما بتهجم. روح على اولادها. طبعا شفت كلبي الاسود سعود كلبي الاسود مسميه باتمان. سعود كلبي الاسود باتمان. يلا سلام لايك واشتراك يا احباء.